لك ايه يا اسطى؟ راح هات لي 200 جنيه لب من المعلقه دي. ايه يا عمرو، انت كنت عايز ايه؟ يا ابني انا قلت لك عايز 200 جنيه لب. ماشي. سخان بقى. بقول لك ايه يا عمرو، دي معلقه؟ شكله عبيط لما اشتغل. خد يا عمرو، انا عايز 200 جنيه لب. الاستلام بكره بقى. ماشي. بقول لك يا عمرو، اللب بكره. لب ايه اللي بكره؟ وانا طالب اوردر. هو اللي قال لي كده. تعبيط، تعالى وريهولي. ايه المال اللي ما فيهاش لب دي؟ تعبيط دي ورشه مفاتيح، انت اديت الفلوس؟ بقول لك يا صاحبي، انت خدت منه 2 جنيه؟ ولا شفته يا صاحبي، دي منظر مقله. صح، ما عنده حق، دي منظر مقله. تعبيط، وديت الفلوس فين؟ الصراحه انا كنت بكدب عليك، اصل انا بصرف على امي وابويا واخواتي واخدت 2 جنيه عشان اكمل حق ال 11 برو. 11 برو؟ وانا مالي يا عم؟ وانت بتعمل انت كمان؟